What's wrong with you, man? الله على اذا تبغى تشتري ال credits الخاصة ب Rocket League عندك موقع Z2U، رابطهم في ال description. والله عليك. الله عليك، جول جول. My man، my man. يا اخي في جول، في جول بعيون. ترمج علينا ذا الجول. لا لا عليك. بيشوت. خلاص عطى عطى الجول. طلقته. القم يا عمري انا. تعزيز النفس هذا. لا لا، ايش رايك، ايش رايك الحطه؟ شو شو. اوب. الله عليك، الله عليك. عليك. لا لا بيشوت بيشوت. يا عمري يا خوي. هاي فجرني، فجرته. لا لا. ها؟ لا حس مخي. لا لا لا. توني مرسمي شوف. وطيرني ذاك، الله ياخذ بليز. يلا يلا ما عليه. طع ام القهر. ووب. الله عليك. يا القهر. حلو، الله عليك. لا. ثانية؟ عندك. لا عندك عندك. لا لا لا، مرمى مرمى. والله وسخين وسخين. صح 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 يا خوي. الله يا عمري يا خوي. اطلع اطلع معي، اطلع معي انت، انا ورا. لا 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 سلوم. اعطيته اعطيت خوينا. كابتن انا طيب. ما عليك، انا ورا معك. لا يا ابو ساره. والله انك بيني ما معي boost، ما معي boost انا الحين. طيب ما معي boost، ما معي boost. رجع تقدر. بحاول بحاول. يا ساتر يا رب، يا ساتر، يا ساتر، والله حشروني حشر. يا عمري يا خوي تكفى. راح راح معه راح معه راح معه. انا ودي خوينا يرجع قسم بالله. يوه ساتر يا عمري. لو يا الله يا الله يا الله الله. يا عمري يا شيخ. الله الله على الباس. حلوين. شلون؟ يا خوي. شو خوينا؟ تك تك. الله عليك. الله عليك. الله عليك. الله عليك. ما عرفتك. Man. شيك. شيك. تخيل الجنب. والله توقعت في احد في المرمى. اشوفك متفلت تبي تكملها. والله ما ابغى اكملها، ابغى ما حد يطقه بس. يمين يمين. ها؟ مو بانا. كلهم موجودين. ايش صاير؟ لا لا لا. والله اقول لك خوينا نكبه الله ياخذ بيسه. نزلتك برا الظهر. يا اخي نشبت في جدار متفجرات ما اشوف شيء. امزح امزح. ما عندي boost يا شباب، والله ما عندي boost. ابلع. صدمت اهلي. يمين بالله صدمت. ايش جاك يا سوما؟ هي والله يا صدمتني. مشكلة جاي سريعة. قلت 140 جات صح جول. تكفى يا خوي. يا يوه يا ساتر يا رب. طعم الحظ يا عيال، ايش الحظ؟ طعم الهالة. بيمزح ذا بعد. ايش فيه؟ يوه حلو حلو. لا لا عقل. صح يا خوي. الخمه خوينا. حلو. هذا وش فيه حاقد علي؟ وين؟ الله عليك الله عليك. امي القراية. شوف ايش سويت، فجرت ورحت دور استر. انا في الاهداف بس، healing دراج، لا تدورني. شوف moment شو مسوي. يوه والله كادر عمرك. لعب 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 لعب. يوه يا بسومو قبر كنت بزره. شوف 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 ايش الحركة، ايش الحركات؟ والله من جد شيك يعني. لا لا شوف لو جات كان ايه هذا اللي بيصير، فجأة يطلعون اهالي. يا اخي لا سحب عليها، ايش عندكم؟ الله عليك، فوق تحت. اوه حلو دف اهلي. تكفى يا خوي. nice خيرا خوي زي الناس. خوينا nice والله العظيم، teamwork very very. انا اللي قاعد نضرب من البداية عشان كذا. خلاص ابلع. وش ذا الاسيستات يا انا؟ لك شكرا يدتي. يدتي يدتي عمتي خالتي. حلو. او wow شوف الجرة بس بالله، شوف الجرة. هوب. انا ما كنت بلكتك اصلا. يقطع ام الجول خايس. حسيت انه بيجي جول من السباك اللي فيه. ماشي هدف صدم اهلي. اقطع ام ال teamwork، اقطع ام القهر. والله العظيم كان بيصير هدف جامد. what؟ اي على بالي جول. والله خوينا الله يهديه يعني يسوي احوال. GG goal. يا رب يا رب يا رب يا رب. حلو. ام الحالة. اوف بغيت تصدها. والله بغيت تصدها. شو حلو. open goal open goal. جاك جاك جاك. بلكت بس ما اقدر. يا اسطورتي يا ابو سومه، يا اخي فهمني، قسم بالله فهمني. قريب box خي قريب box. لا لا الله عليك يا اسطورة. ايش في امك سومه؟ في وراك هاي كذا، هذا اختبار كزات. ها بوف القم. والله شكلها حلو مرة، والله لا تشوف. ابلع. يوه ها تكفى. اخذ راسك. جهة ثانية جهة ثانية جهة ثانية. ما عندي boost، ما عندي. يبغى يسلم. What's wrong with you man؟ الله عليك. وي يقلع ام البيك يا عيال. يا الله الله ايش صار فيهم. وعمري راجع راجع راجع. صح يا خوي تكفى تكفى. يوه عمري يا جهند جهند. بيبيضها بالاخير والله قلتها. الله باس العمر ما ادري شلون جبتها اصلا. لا شبابات تكفى يا خوي. يوه ما اقدر اسوي شيء. لا ابلع. الله، معرقه كذا في اخر لحظه. مكتوبة لي اني اجيب جول، اصبر. تحدى. روح. وش النوع الجول اللي تبيه؟ الهدف اهم شيء. لا لا، حدد حدد. اقلع ام الحظ. يا رب برا. تكفى، طير طير. لا.